السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. ببدأ كلامي باللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وكل عام وانتم بخير. النهاردة ان شاء الله بإذن الله تاني يوم العيد، فدوت الفطار بتاعنا بتاع تاني يوم. احنا امبارح اكلنا الرنجة والفسيخ. طبعا الاكل ده مش بيشبع، فقلت بقى بدل ما اشتري اكل من بره، لا الاكل اللي انا جايباه اطبخه. انا كنت ناويه اركن الاكل ده لبعد العيد ما اعملوش. لما لقيت بقى العيال بقى ياكلوا الفسيخ والرنجة، جعانين جعانين طول النهار، وبنضطر نشتري اكل. والاكل هناك بره طبعا غالي، ومش وطبعا ما انتش ضامنه نظافته، ومش ضامنه متسوي ازاي او في ايه. فالمهم قلت ايه، اطلع فرخا وهعمل بتنجان، بس هعمل الفرخه دي والبتنجان مع قرنين فلفل اخضر كده. هنقول هنا مع بعض بسم الله. خضرة المحشي كزبرة وبقدونس وشبت. البهارات بتاعتي بقى اتلخبطت على بعض، منظرها عامل ازاي. المهم يعني هي معروفة: شطة، كمون، كزبرة، بهارات، حبهان، جوز الطيب، فلفل اسمر، البهارات اللي هي معروفة، مع اللي بتدي طعم للمحشي. انا هعمله ني في ني، مع البصل. بحب هيقولوا لي البصل كتير ليه؟ لا، احنا بنحب البصل كتير في المحشي، بيدي طعم كده. مع الطماطم اهي، شايفين. وزيت الذرة. دول 2.5 مج رز. دوت 2 كيلو بتنجان مقورة بره. مع الفرخة. الفرخة ديت هحط لها البصلاية مع الطماطماية مع الورق اللوري، حبهان، الفلفل الأسمر. هنقول كده مع بعض بسم الله. هنبدأ كده، أول حاجة نركن كده قدامنا الحاجات دي. البهارات بتاعتي اتلخبطت بصراحة مني، مش من العيال. هنقول كده مع بعض بسم الله. دوت 2 رز ونص، 2.5 مج رز. هنركن الحاجات دي كده، نركن فرختنا. ونحط البصل، اللي احنا مع المحشي دوت مش بنحب نحط الطبيخ مش بنحطه. البهارات بتاعتي: حبهان، فلفل اسمر، جنزبيل، بابريكا، شطة. بهارات انا مش بجيب بهارات المحشي على فكرة، انا عندي البهارات انا بتاعتي بجيبها. البهارات دي بستخدمها لأي حاجة. مع الخضرة بتاعتي اهي. كده مع بعض بسم الله. كله ني في ني. امبارح يعني الحمد لله، يعني انا جايبين اكل اللي هو قبل العيد دوت. خزنت، مليت الديب فريزر، مليت التلاجة. عندي تلاجتين مليتهم، وعندي الديب فريزر الله اكبر بسم الله ما شاء الله مليان. وطبعا عندي الولاد بقى اكلنا الفسيخ والرنجة. يا ماما احنا جعانين، يا ماما احنا جعانين، انزلوا اشتروا اكل. اشترينا طبعا الاكل ما عجبناش بتاع بره. قلت لا، انا اقوم بدري واعمل لهم اكل البيت نضيف واكل صحي. وكده كده المحشي حد يعني بنحبه بنعشقه. انا بقى ايه، مش هقلب بمعلقة، هقلب بايديا كده بسم الله.
وعندي ورقتين عنب فاضوا مني، كنت جايبه نص كيلو. احنا بنحب اللي هو المحشي بالذات بتاع الورق الاسفل البتنجان، بنحب نعمله بالني في ني، بيبقى بصراحة طعمه تحفة. يعني مش قادرة اقول لكم على طعمه وريحته، الا لما تحط له ورقتين نعناع كده خضر. بس انا بصراحة ما عنديش النعناع، نسيته. دخلت السوق وخرجت، يعني بروح السوق قبل العيد ما يهل باسبوع، بفضل اجيب بقى. ده الحاجة الوحيدة اللي نسيتها. ما شاء الله ريحته جبارة، مش قادرة اقول لكم على ريحته. شايفين شكله؟ شايفين يا حبايبي؟ الله اكبر عليه. لان انا عايزه حله، مش عارفه. اهو يا حبايبي شايفين اهو. هحطه في مصفى عشان ما يبش مني. لازم المصفى دي احطها فيه. اهو يا حبايبي حطيته في مصفى عشان يتصفى براحته، عشان الرز بتاعي ما يبش. انا رزتي قديمه جدا جدا، مش يعني بتحتاج ميه كتير، بس انا من النوع اللي مش بحب. هنقول كده مع بعض بسم الله. من ايام الحله بتاعتي زي كده اهي، شايفين؟ نعمل كده. كده المحشي ني في ني على فكرة من الأكلة الصحية يعني. والمسبك على فكرة أنا بحبه برضو. بس أنا قلت أغير من طعم المحشي، لأن طول شهر رمضان محشي محشي محشي. فقلت ايه يعني، عملنا بتنجان نعمل ورق عنب، عملنا ورق عنب اول يوم، نعمل اللهم صل على النبي ممبار. فتلاقي ايه، المحشي كان معانا طول شهر رمضان ملازمنا. يا حبايبي قربت اخلص معاكم الكميه بتاعتي اهو. عايزه بقى منكم حاجه، كل واحد يكتب لي في الكومنتات تحت قضى العيد فين وخرج فين. وانا برضك هكتب لكم عندي في الكومنتات انا قلت له انا رحت فين. بس عايزه ايه اسمع منكم الاول انتوا قضيتوا العيد فين.
شايفين الميه جميل. فاض مني شويه رز، لفيت بيهم شويه ورق عنب كده كان عندي في التلاجة. خلصت البتنجان. دلوقتي انا هسلق معاكم الفرخه. هنرمي بقى البصلايه والطماطمايه. هسيب لنا التوابل. الفرخه شايفينها ازاي عامله زي الفل اهو. ورق لوري، فلفل اسمر، حبهان. الفرخه اهي هنزلها كده على بطنها كده والرجلين. انا حاطه الملح في قلب الميه وهي ساقعه، خليت الميه تغلي في قلب الملح عشان الفراخ دي طبعا بتحب ملحها زياده شويه. يعني شايفين كده انا خلصت اكل معاكم، مستنيه بس على السوا بس. دي الميه اللي نزلت من الرز، انا مش هرميها، انا هسقي بيها البتنجان عشان الميه ديت فيها توابل وفيها حاجات وريحتها حلوه، مستخسره ارميها. دي الميه اللي نزلت من الرز، انا مش هرميها، انا هسقي بيها البتنجان عشان الميه ديت فيها توابل وفيها حاجات وريحتها حلوه، مستخسره ارميها. اهو يا حبايبي خلصت معاكم الاكل. محشي البتنجان شايفين متحمر من الارضيه ازاي، مع ورق العنب، طبق ورق عنب اهو، مع الفرخه اهي، مع طبق باميه. اذا عجبكم الفيديو بتاعي ما تنسونوش في اللايك والشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكل عام وانتم بخير.